قصيدة الأقصى. الأقصى ثكلى تنادينا تستنهض كل ما فينا. الأقصى ثكلى تنادينا تستنهض كل ما فينا، فما وجدت لها سامع كأنما ما عاد يعنينا. فابن الخطاب مات وصلاح ما عاد فينا، أأنجاس تدنسه ونومنا ملء عينينا. أين الجيوش التي عدت وأين الملايين؟ أين الجهاد يا هذا أنحن حقا مسلمين؟ أسود نأكل بعضنا وحملان عند صهيون. هم من الشتات أصبحوا دولة ونحن بزيفنا شتتنا المسلمين. نساء القدس شامخة بوجه اليهود الملاعين، ونثمل عندهم فسقا مع الغواني منتشين. فيا للذل غاشينا محمد يبكي لما فينا، والله منا غاضب قوادنا تحفي الملايين. على الشهوات ينفقها ولأمن صهيون حامينا، ويحز في قلبنا ألما بالأعياد نلقاهم مصلين. ومعمم يمضي في دجل أنا المسلم والباقي ملاعينا، بليغ في خطابته كذوب في ديانته، يجود آيات الله يتباكى ليبكينا. ونحن الشام أصبحنا كشعب الفلسطيني لاجئين. فيا إلهي ما حل فينا وليس سواك ندعوه ينجينا. فهل لصحوة لنا أملا أم موتنا بهذا الحال غافينا؟ أيا أمة الإسلام انهضي، أيا أمة الإسلام انهضي، من ليل السبات هوانه صنع أيدينا. متى نصحو متى نغضب، متى نصحو متى نصدق، أنهنأ لكأس الذل يسقينا. والحق أنا منافقين، الحق أنا منافقين، نحدث ونحن الكاذبين، نعد ونحن المخلفين، وإن ائت منا خائنين، فأيانا النصر يأتينا. قم يا أخي، قم يا أخي انهض، فالسيف للحق وما للحق تأبينا. أتعلم ما مصيبتنا؟ أن غاب عنا الصدق فالله مخزينا. فما ساد أجدادنا أبدا لولا أنهم كانوا صادقين، فأبدعوا كل العلوم التي بها أعداؤنا أضحوا غالبين. فلنتحد هيا ولنمسك بأيدينا، فقادم الأيام أسوأ إن بهذا الحال باقينا. إلهي لك السؤال والمنة، ابعث بنا الهمة واجعلنا صادقين.